جيبوا لي ثلاث حبات قارص برك، وبهذه التحلية تاع ال citron راح تولي شاف في دار. la recette تاع اليوم سجلوها وخبوها في عينيكم وخبوها لشهر رمضان، واللي يحبوا القارص وال citron تبانوا كاع في هاد la vidéo وطاقيو صحابكم وحبابكم. هنا شوفوا الكمية تاع السكر هي نفسها الكمية تاع عصير الليمون، لا ميزان لا والو، انا سهلها عليكم. هنا ذوبت هذاك السكر وخلطت مليح، ضبط زوج حبات تاع البيض وزوج صفر، شفاو مليح، زوج حبات بيض وزوج صفر. نحط كلش فوق النار ونبدا نخلط حتى لوين تثقل la crème هذيك ودير لكم هذا الخط، تعرفوها راهي ليك واجدة. جيبوا هنايا 125 غرام تاع الزبدة ولا مارغرين، حطوها وهي سخونة حتى لوين تذوب لكم. كي تذوب ديروا مبشور ليمون، غطوها وخلوها تبرد. الفكرة تاع نهار اليوم راح نطلع الكريمة بذوق القارص. جيبوا ال jus تاع القارص اللي كان عندكم، وانا هنايا درت كاس ونص. جبت بودره الشونتي تاعي Demoiselle، هاد البودره تاع الشونتي كي تطلع يسموها صح la crème chantilly. بزاف منكم اللي سقسوني واش هي النوعية المليحه تاع بودره الشونتي، عليكم وعلى Demoiselle، والحاجة المليحه عندهم جميع الاحجام. بعد ما طلعت هذيك كريمة الشونتي تاعي ضفت عليها زوج مغارف من la crème citron تاعي اللي كانت بردت. هنا كان بقى لي شوية هذاك العصير تاع القارص، شربت فيه les boudoirs، و les boudoirs مع ال citron يجيكم بزاف خفيف وبنين. هنايا درت طبقات كما راكم تشوفوا، من الفوق زينتها بكريمه ال citron اللي كانت بقات لي. انا دارت لي هنايا ثمانية، كنت زدت زوج واحد اخرين بقات لي كما راكم تشوفوا. زعما نجاوب في روحي. المهم خاوتي جربوها وبعثوا لي كامل تطبيقاتكم، ان شاء الله نتلاقى في recette جديدة. ما بقى لي غير نقول لكم خبوها في عينيكم، تحتاجوها في شهر رمضان، والسلام.